الحمد لله رب العالمين، نحمده فهو الحكيم الخبير الذي يعلم أعمال العباد ويجري عليهم المقادير. سبحانه لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع البصير. في السماء مملكته، وفي الأرض عظمته، وفي البحر قدرته. خلق الخلق بعلمه فقدر لهم أقدارا وكتب لهم آجالا. خلقهم فأحصاهم عددا وكتب جميع أعمالهم فلم يغادر منهم أحدا. وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ملكه ولا منازع له في حكمه. بيده الخير يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحانه فرض علينا الصيام وجعله مطهرا لنا من الذنوب والآثام. ونشهد أن سيدنا وأستاذنا وقدوتنا ومعلمنا محمد رسول الله، الرحمة المهداة والنعمة المسداة والسراج المنير، الذي أرسله ربنا إلينا رحمة للعالمين. إذا ما شئت في الدارين تسعد فأكثر من الصلاة على محمد، وإن شئت القبول في الدعوات فتختم بالصلاة على محمد. وإن كانت ذنوبك لا تحصى تكفر بالصلاة على محمد، فما تتضاعف الحسنات إلا بتكرار الصلاة على محمد. وعند الموت ترى أمورا تسرك بالصلاة على محمد، وعند القبر تحظى بالأمان وترحم بالصلاة على محمد. ولا تخشى الملكين رعبا إذا سألاك كلهما محمد. رسول الله حقا اتبعنا وآمنا وصدقنا محمد. فاللهم صل وسلم وزد وبارك عليه صلاة تفتح لنا بها يا ربنا أبواب الخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير. فأنت مولانا وأنت نعم المولى ونعم النصير. وبعد، فأوصيكم بتقوى الله عز وجل، فهي رأس كل أمر وهي خير الزاد. قال فيها ربنا سبحانه: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ثم أما بعد، فجئت إليكم اليوم ببشرى. هذه البشرى هي منحة ربانية، هي عطاء من عطاءات الله عز وجل لهذه الأمة. هذه البشرى لم تتكرر لأي أمة على الإطلاق، وهي ليلة القدر. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم فضل هذه الليلة في أحاديثه، وبين لأصحابه أن هذه الليلة مميزة عن سائر ليالي العام كله، خصوصا أن هذه الليلة أيضا جاءت في شهر رمضان، الذي قال فيه النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم وهو صاعدا على المنبر، فأول ما وضع قدمه على أول درجة من المنبر قال آمين. فلما صعد الثانية قال آمين. ثم لما صعد الثالثة قال آمين. فقال الصحابة: يا رسول الله، قلت آمين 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 الثلاثة وأنت صاعد على المنبر. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لهم: جاءني جبريل في الأولى وقال لي: خاب وخسر من أدرك رمضان فلم يغفر له، قل آمين. فقلت آمين. ثم قال لي في الثانية: خاب وخسر
من أدرك أبويه عند الكبر وهم كبار فلم يغفر له قل آمين، فقلت آمين. ثم قال لي في الثالثة خاب وخسر من ذكرت عنده فلم يصلي علي قل آمين، فقلت آمين. هذه ثلاثة لو أدركتهم أنت أيها المسلم فأنت من الخاسرين، فأنت من المحرومين. إذا أدركت شهر رمضان ثم أتيت رمضان تعلق منشورات لبعض الفنانين أو تعلق منشورات لبعض المسلسلات وتكتب والله أنا أرى بأن هذا المسلسل فيه فائدة كذا وكذا، وفي الحلقة الأخيرة سيظهر كذا وكذا وكذا، نشرت إثما بين الناس، أزعت فاحشة بين الناس. وكان أحرى لك وأفضل لك أن تنشر آية من القرآن الكريم، كان أحرى لك أن تشهر أي دعوة من الدعوات الصالحة، كان أحرى لك أن تذكر حديثا من أحاديث رسول الله. فأيام شهر رمضان أياما معدودات، والعشر الأواخر التي نعيشها في رمضان ساعات معدودات. خاب وخسر من أدرك هذا الشهر الفضيل فلم يغفر له، خاب وخسر من لم يستغل هذه النفحات وهذه العطاءات الربانية التي أعطاها الله عز وجل لهذه الأمة، التي ميز الله عز وجل هذه الأمة بها. فهذه عطاءات ونفحات من الله عز وجل. من ضمن هذه العطاءات أن الله عز وجل جعل لنا في شهر رمضان 10 أواخر. هذه الأيام العشر هي الأيام الأخيرة من شهر رمضان، ميزها الله عز وجل وفضلها النبي صلى الله عليه وسلم. فكان إذا دخل العشر الأواخر من رمضان اعتكف النبي صلى الله عليه وسلم في مسجده، لأنه يعلم فضل هذه العشر. لماذا هذه العشر الأواخر؟ لأن فيها ليلة خير من 1000 شهر، لأن فيها ليلة القدر. هذه الليلة أنزل الله عز وجل سورة في القرآن باسمها. أنت متخيل أنت من عظم هذه الليلة أن الله عز وجل أراد أن يفضلها، أراد أن يقول لك أنت أيها المسلم إياك أن تفوتك هذه الليلة، فأنزل سورة كاملة في القرآن الكريم وسماها بسورة القدر، سماها باسمها. فبدأ الله عز وجل هذه السورة بقوله إنا أنزلناه في ليلة القدر، أي أن الله عز وجل ميز هذه الليلة. فإذا كانت هذه الليلة مميزة فإن الله عز وجل ميزها وفضلها بأن أنزل فيها القرآن الكريم. لذلك القرآن الكريم كتاب الله عز وجل إذا نزل على شيء رفع شأنه ومكانته. فالقرآن الكريم نزل به سيدنا جبريل عليه السلام، فكان أفضل الملائكة. الله يصطفي من الملائكة رسلا، فاصطفى الله عز وجل من الملائكة سيدنا جبريل. لماذا؟ لأنه اختص بالوحي، اختص بالقرآن الكريم. فلما كان اختصاصه بالقرآن الكريم كان هو أفضل الملائكة. ثم نزل به سيدنا جبريل على نبينا صلى الله عليه وسلم، فكان نبينا صلى الله عليه وسلم أفضل الرسل. ثم نزل به سيدنا جبريل على أمة حبيبنا صلى الله عليه وسلم، فكانت أمتنا هي خير الأمم بالقرآن الكريم. ثم نزل به سيدنا جبريل عليه السلام يعني بالقرآن الكريم،
في شهر رمضان فكان خير الشهور. لذلك قال الله: شهر رمضان الذي أنزل فيه إيه؟ القرآن. ثم نزل به سيدنا جبريل عليه السلام في ليلة القدر فكانت خير الليالي. فقال الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منزلين. فالله عز وجل إذا أراد أن يرفع شأن أي شخص جعله من أهل القرآن. إذا أراد أن يرفع شأن أي شخص ميزه بقراءة القرآن. إذا أراد الله عز وجل لك الخير هداك أن تفتح صفحات القرآن الكريم، هداك أن تقلب القرآن الكريم، هداك أن تستفسر عن آية من القرآن الكريم، هداك أن تنزل دموعك لسماع القرآن الكريم، هداك أن تجلس مع القرآن الكريم. لذلك الإمام الشاطبي يقول عن القرآن: وخير جليس لا يمل حديثه. الجليس الوحيد اللي تجلس معاه وتصاحبه ولا تمل من حديثه. بس ده مين؟ ده اللي قلبه مليء بالإيمان، ده اللي قلبه نور بالإيمان. لذلك بعض الأحباب حينما يمسك القرآن الكريم فيقرأ صفحة فيمل، لأنه لم يستمتع بجمال وعذب القرآن الكريم، فيمل من أقل شيء فيه. لكنه لو دعا الله عز وجل أن يرزقه التلاوة آناء الليل وأطراف النهار، لو دعا الله عز وجل أن ينير قلبه بتلاوة القرآن، لكان القرآن له خير جليس. ويا حبذا لو طبق عليه نص الشاطبي الذي قال فيه: وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. تخيل انت لو مسك اي كتاب من الكتب وانتهيت منه مرة واحدة ثم اردت ان تعود لقراءته مرة اخرى ستشعر ببعض الملل لانك قرأته قبل سابق. اما القرآن الكريم فهو الجليس الوحيد الذي ترداده يزداد فيه تجملا. كلما ازددت في ترداد القرآن الكريم، كلما ازددت في تكرار آيات القرآن الكريم، كلما استفدت، كلما ازدادت معلوماتك. وكل مرة ترى الجديد في القرآن الكريم. فالقرآن الكريم قديم وجديد، كل مرة تحصل على أمور كثيرة، كل مرة تأخذ حسنات. بكل حرف من القرآن الكريم 10 حسنات إلى ما لا نهاية. فهذا هو القرآن الكريم. وأيضا يقول الشاطبي: وحيث الفتى يرتاع في ظلماته من القبر يلقاه سنا متهللا. تتخيل انت لما تدخل قبرك وانت عارف ان القبر مش هيكون فيه لمبة ولا نجفة ولا مصباح تنير لك وتضيء لك قبرك، فالإضاءة الوحيدة هي القرآن الكريم. وحيث الفتى يرتاع، شخص منا سيرتاع في القبر من ظلمة القبر، يرتاع في ظلماته من القبر، يلقاه سنا متهللا، يلقاه شعاعا يضيء له قبره. فاجلس مع القرآن الكريم وصاحب القرآن الكريم وجالس القرآن الكريم في رمضان وفي غير رمضان. فالقرآن الكريم نزل اللوح المحفوظ في شهر رمضان، لكنه كان ينزل على رسول الله صلى الله عليه وسلم طيلة السنين والأعوام. لكن الله عز وجل ميز شهر رمضان بأن سيدنا جبريل كان يعاود رسول الله في رمضان مرتين، وطيلة العام كان يعاوده مرة واحدة بالقرآن الكريم. فركز على القرآن الكريم في رمضان، واستمر في تلاوة القرآن الكريم في رمضان، بدل من أن تختم أي شيء 30 حلقة، لا، اختم القرآن الكريم 30 جزءا، فهذا هو أفضل لك. لذلك الله عز وجل فضلنا وأكرمنا بأن منحنا هذه الليلة التي فيها
أنزل القرآن الكريم، فقال الله إنا أنزلناه في ليلة القدر، ثم أراد الله عز وجل أن يعظم وأن يفخم لك هذه الليلة، فقال لك وما أدراك، وما أدراك ما ليلة القدر. أنت تعرف إيه عن ليلة القدر؟ اسمع بقى، شوف ربنا سبحانه وتعالى هيقول لنا إيه. ليلة القدر خير من 1000 شهر. هذه عطاءات ربانية، لكننا للأسف الشديد بعض الأحباب لا يعرف هذه العطاءات ولا يعرف قيمتها ولا يعرف فضلها. إذا كان الله عز وجل قال لك سأختصر لك 1000 شهر في ليلة واحدة، تخيل أنت، سأختصر لك عبادة 1000 شهر في ليلة واحدة، إن فعلت فيها عبادة سأقول لك وأعطيك جائزة بأنك قد فعلتها في 1000 شهر، تقدر بحوالي أكثر من 84 سنة. تخيل أنت لو صليت على رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذه الليلة، في ليلة القدر، تخيل كأنك بقالك 84 سنة بتصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. لو انت صليت ركعة وتر في ليلة القدر كأنك صليت أو كتب لك 84 سنة بتصلي فيهم ركعات وتر. لو أقمت تراويح أو أقمت تهجد ليلة القدر كتب لك تهجد 84 سنة. ليلة القدر خير من 1000 شهر. لو ختمت القرآن الكريم أو قرأت أي سورة في ليلة القدر أو قرأت سورة الإخلاص في ليلة القدر كأنك قرأتها في 84 سنة كتبت لك. لو فعلت أي فعل أو تصدقت بأي صدقة كتبت لك 84 سنة تتصدق بهذه الصدقة في ليلة القدر. ليلة القدر خير من 1000 شهر. بعدها إيه بقى؟ تنزل الملائكة والروح فيها. لذلك ورب الكعبة بعض العلماء يقول إن من الناس من يسلم عليه الملائكة في ليلة القدر. إن هناك أناس صالحون تسلم عليهم الملائكة في ليلة القدر. ما الملائكة تنزل على الأرض تكون بعدد الحصى كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. في حد فينا يعرف يعد الحصى؟ الملائكة تكون على الأرض بعدد الحصى. وإن من الناس من يسلم عليهم رسول الله في ليلة القدر. ده بعض الصالحين، وهذا الأمر قد حدث. لماذا؟ لأنه أقام ليلة القدر في القيام، لأنه أقام ليلة القدر في التهجد، لأنه أقام ليلة القدر واستغلها في الذكر والدعاء وقراءة القرآن الكريم. فالملائكة في ليلة القدر يتنزلون كثر. تنزل الملائكة والروح فيها وهو سيدنا جبريل عليه السلام. كلهم ينزلون ويتنزلون على الأرض بأمر الله عز وجل بإذن ربهم من كل أمر. ثم بعد ذلك ختمه الله عز وجل وقال سلام هي حتى مطلع الفجر. فهي سلام وأمان وطمأنينة لهذه الأمة حتى مطلع الفجر. فخاب وخسر من أدرك هذه العطاءات وهذه النفاحات ثم لم يغفر له في الآخرة. عباد الله، كان النبي صلى الله عليه وسلم يستغفر ربه في اليوم 70 مرة، وفي رواية 100 مرة، فاستغفروا الله العظيم يغفر لكم. الحمد لله رب العالمين، نحمده حمد الشاكرين ونتوب إليه توبة المنيبين، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله ربنا إلى الثقلين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فجعله الله أسوة حسنة
لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وبعد، قلنا بأن ليلة القدر في العشر الأواخر من شهر رمضان، لذلك النبي صلى الله عليه وسلم خصها فقال هي في الليالي الوترية من شهر رمضان. ثم أراد النبي صلى الله عليه وسلم أن يخصص هذه الليالي الوترية أيضا. تخيل أنت، النبي أول حديث قال في العشر الأواخر من شهر رمضان، ثم بعد ذلك اختلف العلماء هل هي في الليالي الزوجية أم الليالي الوترية. ما هو حصل اختلاف هل هي زوجية أم وترية، ورأي جمهور الفقهاء على أنها في الليالي الوترية. بعد ذلك النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يخصص الخاص أيضا، فقال النبي صلى الله عليه وسلم التمسوها في السبع الأواخر من رمضان. لو نظرنا للسبع الأواخر من رمضان هنلاقيهم بيبدأوا من ليلة 23 من شهر رمضان، يعني 23 و25 و27 و29. سنرى بأن النبي صلى الله عليه وسلم خصص 4 ليال من شهر رمضان. طيب، بعض الأحباب يقول بأنه في ليلة 21 من رمضان قد أمطرت السماء فتوقع أنها ليلة القدر. ثم البعض الآخر استدل في ليلة البارحة وهي ليلة 23 من شهر رمضان بأنها ليلة قدر، لأنها ليلة توافق يوم الجمعة أو ليلة الجمعة، واستدل بقول سيدنا الإمام ابن رجب رحمه الله في كتابه لطائف المعارف، فقال بأن ليلة القدر لو وافقت ليلة الجمعة وكانت ليلة وترية، يعني تخيل انت ليلة الجمعة تأتي في العشر الأواخر من رمضان وتكون ليلة وترية، فهي أحرى أن تكون ليلة القدر. فهي أحرى إيه؟ أن تكون ليلة القدر. طيب، الأفضل للمسلم أن لا ينشغل بهل الشمس لها شعاع أم لا، هل أنزلت السماء أمطار أم لا، هل كذا هل كذا، لكنه الأفضل له أن ينشغل ب5 ليال وترية. وأنا أقول والله أعلم بأن ليلة القدر كانت كثيرة الحدوث في ليلة 27 بالأدلة. لمن فاته ليلة القدر أو لمن فاته هذه الأيام فلا يندم، ما زال أمامك وقت ومتسع في أن تجتهد في العبادة حتى تنال هذا الأجر. لذلك النبي صلى الله عليه وسلم وهو بالأحاديث هل هي ليلة 27 أم لا، هل كثر حدوثها في ليلة 27 أم لا، قال النبي صلى الله عليه وسلم لبعض أصحابه ذات يوم بأنه سيقيم ليلة 23، فأقام النبي صلى الله عليه وسلم ليلة 23 من رمضان، ثم أقام النبي صلى الله عليه وسلم ليلة 25 من رمضان، ثم أقام النبي صلى الله عليه وسلم ليلة 27 من رمضان. فاستدل أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ليلة القدر كثيرة الحدوث في هذه الليالي. ثم بعد ذلك حديث آخر لسيدنا أبي بن كعب رضي الله عنه، ويقسم في هذا الحديث، يقول ويقسم في هذا الحديث بأن ليلة القدر في 27 من شهر رمضان. ثم هناك حديث ثالث زيادة أيضا، بعض الصحابة كان مريضا فجاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إني لا أقدر على القيام، فرخص لي في أي ليلة أقوم بها. تخيل أنت، فرخص لي في أي ليلة أقومها، يعني أصلي فيها صلاة القيام. وكانوا في العشر الأواخر من رمضان، فرخص له الحبيب صلى الله عليه وسلم أن يقيم ليلة
27. فلا تندم أيها المسلم إذا لم تكن قد استغليت هذه الفرصة في ليلة 21 ستأتي إن شاء الله في ليلة 21، فأمامك أو أمامك متسع من الوقت أن تستغل هذه النفاحات وهذه العطاءات التي أعطاها الله عز وجل لك. ونتعلم إذا أدركنا ليلة القدر ماذا نقول فيها. تقول السيدة عائشة: يا رسول الله، وماذا أقول لو علمت ليلة القدر؟ أقول فيها إيه؟ فقال لها النبي صلى الله عليه وسلم: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. اللهم إنك إيه؟ عفو تحب العفو فاعف عني. وقبل أن أختم أذكركم بزكاة الفطر لأنها فرض ولأنها واجب على كل مسلم ذكر وأنثى، حر وعبد، صغير وكبير، حتى لو طفل، فقير وغني، وأقلها كما حددتها دار الإفتاء المصرية 30 جنيها، وأوسطها 70 جنيها، وأكثرها لا حد له. الأسرة المتوسطة اللي ربنا سبحانه وتعالى موسع عليهم طلع 70 جنيه عن الفرد بثمن 2 كيلو ونص أرز، 70 جنيه. ثم أقلها 30 جنيها للأسرة المعدومة الفقيرة، هذا هو أقل حد لها، طلع 30 جنيها. والأصل فيها أن تخرج حبوبا، ثم الفرع عنها أن تخرج نقودا. لو طلعت حبوب ما فيش مشكلة، لو طلعت نقود ما فيش أي مشكلة خالص، وتخرجها في المنطقة التي أنت تسكن بها. عارف أنت أناس وقادر أنك تطلعها ليهم، مفيش أي مشكلة خالص في هذا الأمر. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يعفو عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم يا ربنا أجرنا من النار ومن عذاب النار ومن كل قول وفعل وعمل يقربنا إلى النار، وأدخلنا الجنة برحمتك، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم يا ربنا تقبل منا صيامنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا صلاتنا، وتقبل منا قرآننا، وتقبل منا سائر أعمالنا. اغفر يا ربنا للمسلمين والمسلمات، المؤمنين والمؤمنات، الأحياء منهم والأموات، إنك يا إلهي سميع قريب مجيب الدعوات. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واستغفروه يغفر لكم، وأقم الصلاة. الله أكبر.